وأبعد مملكة على كوكب الأرض في وقتها وهي إمبراطورية الصين. صحى الإمبراطور وكانت في دماغه فكرة، ونادى المساعد بتاعه عشان ينادي الطباخين يقول لهم على الفكرة دي عشان يعملوها له. ولما جم الطباخين أمرهم بإن هم يعملوا له حاجة حلوة وتكون باردة عشان تخفف درجة حرارة الصيف، بس شرطه إنها تكون مميزة وما اتعملتش قبل كده. وأصاب الطباخين الحيرة لأنهم فعلا مش عارفين يعملوا إيه، إزاي يعملوا حاجة حلوة وفي نفس الوقت تكون باردة، في حين إن في الوقت ده ما كانش فيه مبردات. وجات لهم فكرة وهو إنهم ينقعوا الرز في المية، ثم بعد ذلك يخلطوه باللبن والعسل ويبعتوه لآخر البلاد عشان يحطوه في التلج وتبقى باردة، وبعد كده يجيبوه تاني يقدموه للملك، واللي أعجب جدا بالفكرة. ودي كانت نشأة فكرة الآيس كريم. ومرت السنين وبدأت الفكرة تتنقل إلى بلاد فارس اللي عجبتهم الفكرة جدا وحبوا يقلدوها، بس أضافوا لها بعض الإضافات، وهي إنهم جابوا فاكهة زي العنب والرمان وعصروها وحطوها في مية، وبعد كده حطوها في التلج عشان خاطر تبقى باردة. واتنقلت نفس الفكرة إلى بلاد العرب برضو، ولكن برضو بطريقة معدلة شوية. واتنقلت الفكرة إلى أوروبا وبالأخص في إيطاليا اللي عملوا عليها تطويرات كتيرة وإضافات خلوها تقريبا بشبه الشكل الحالي الموجود للآيس كريم، وهم إنهم أضافوا البيض والحليب إلى الفاكهة واللي تقريبا زي ما قلنا وصلت لشكل الآيس كريم الحالي. ثم بعد ذلك انتقلت الفكرة إلى أوروبا ومنها إلى أمريكا. بس للأسف بسبب إن عدم وجود المبردات في الوقت ده خلى انتشار الصناعة دي محدود وموجود في الدول الباردة بس في أوروبا وفي أمريكا، وده خلّى تمنها غالي، وبالتالي ما كانش حد بيقدر يشتريها غير الأغنيا بس، لحد ما جات محاولة صغيرة كده على يد الأمريكية نانسي جونسون سنة 1843 بإنها عملت مكنة آيس كريم صغيرة ممكن أي حد يستخدمها في البيت. صحيح هي مش بتطلّع أحسن جودة، بس هي فكرة كويسة مبدئيًا، لحد بداية القرن العشرين واللي ظهرت فيه مبردات، وهنا كان الانتشار الحقيقي لشركات الآيس كريم، واللي ظهرت ببداية شركة بيمبرز أند هوارد جونسون اللي أضافت نكهات مختلفة باستخدام الفواكه الطبيعية، ومنها انتشرت الفكرة إلى باقي دول العالم. وقبل ما أقفل القصة خليني أوضح نقطة مهمة، وهي إن كل المحاولات اللي بدأت عليها فكرة الآيس كريم كانت بتعتمد على الأساس على الفاكهة الطبيعية، وبالتالي ما كانش فيه منها ضرر. صحيح هي فيها سكر، ولكن ما كانتش منتشرة بكمية كبيرة، وبالتالي الناس ما كانتش بتتناول منها كمية كبيرة. ولكن الآيس كريم اللي موجود حاليا أغلبه بيعتمد في الأساس على زيوت مهدرجة، كمية سكر كبيرة، ألوان صناعية، أطعمة صناعية، غير إن هو بقى منتشر جدا فأصبح الشخص بيتناول منه أكتر من مرة في اليوم، وهنا هتبدأ تظهر أضراره. فخلي بالكم من صحتكم وما تاخدوش منه كمية كبيرة، وطبعا حاولوا تنقوا الحاجات الطبيعية منها. وبس كده. كان معكم دكتور محمد عبد المطلب، ودي قصص طبية. ولو انت استفدت من الحلقة ما تنساش تعمل شير عشان خاطر غيرك يستفيد، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة عشان خاطر يجيلك كل جديد، وما تنسيش من دعواتكم.